السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في واحد فيديو جديد قصير خفيف ظريف. في هاد الايامات بقيت نقول يا ربي يجيني الشوكولات كادو، يا ربي يجيني كادو، حتى لقيت سبحان الله جات ليا في الكادو. صيفطها لي لوسي. عجبني هادشي اللي صيفط لي، تنقولوا شكرا بزاف، وبغيت نشاركها معكم وصافي. ومن بعد نوري لكم البيت ديال ليال قبل وبعد الاصلاحات. آه، بالنسبة للحوايج اللي صيفط لي، لقيت صيفط لي هاد انواع ديال الشوكولات. هو تمشي للحانوت وتشري الشوكولات اللي بغيتي، ولكن في هاد الايامات تنشوف بزاف ديال الناس كيعطيو لي كادو عبارة على الشوكولات. ايوا جات لي القعده تنقول يا ربي كيجيني شي شوكولات كادو. ولقيتو مسكين صيفط ليا كاين شوكولات بالحليب، شوكولات بالبندق، وكاين عاود شوكولاتة اخرى بالحليب. الصراحة زوينين. وديك الاولى الازرق هذيك ميلكا، قبل ما نصور الفيديو كنت صافي خديتها انا وراجلي، لينا هذيك الساعة. الصراحة زوين هكا يجيكم كادو، تكونوا كتفكروا فيه وتلقاو الكادو جا. يعني واحد الحاجه كتكون هكا زوينه وكتفرح. كما كان الكادو، واخا شي مره واخا يعطيو لكم غير الكرتون مغلف خاوي من الداخل. ملي تجي تفتحو المهم تحس انه كادو تيجي زوين. وكاين هادو كي بحال الاقراص ديال دوليبران، ولا كيديروا لسنا كيديروا واحد هكا في الكاس ديال الماء، كتحط فيه داك الطقم ديال الاسنان. بالنسبه لي عندهم داك السنان تيتركبوا، هذا راه صيفطو الوالده ديالي. وكاين هاد لا سوب هادي. صراحة هاد لي سوب لي صيفط راه ديجا جربت منهم لداد، وانا كنت كنزيد فيهم شوية ديال الشعرية. وكاين هادي يمكن راها العطرية ديال الكفتة ولا ما عرفت شنو، مازال ما فتحتهاش. حتى القرايه مازال ما قريتش داكشي اللي فيها، ولا نقشع شي حاجة واخا بالهولندية. وكاين هاد لي سوب هادو عاوتاني راهم لداد. صراحة زوينين هكا في العشاء. كما قلت لكم انا كنزيد فيهم شويه ديال الشعريه باش يجي شويه داك الشيء عامر. حيت هكاك وصافي كتكون خفيفه بزاف. وكاين هاد اتاي هذا، تعجب راجلي اللي تعجبو هاد اتاي، كان ديجا هو موصي عليه. قال له الخويا فوقاش ما لقيتيه صيفطو ليا. ديجا كان صيفط واحد النوع ولكن ماشي هو اللي بغى، راه بغى هاد النوع هذا. انا حتى مره ما شربته، انا تعجبني اتاي ديالنا العادي. كاين هاد سميتو عاود، كاين هذا التوب اللي كتشوفوا من هنا ديال كيتشوب مايونيز مخلط. كاين هذا يمكن الرز، اللي فهمت انه الرز فيه نص طياب ديال نص طياب، مازال ما فتحتش نشوف شني فيه لداخل. غالبا هكاك هالف فولكورين، يمكن نص ديال الطياب. المهم تنقشعو شويه الهولنديه. وكاين هاد لاصوب هادي ديال الطوماط، اللي زوينه صراحه لذيذه مهم. زوينه هكا العشاء، المهم خفيفه وظريفه. وكاين هادي ديال الشامبينيو، هادي مازال ما استعملتهاش، باقي ما جربناهاش. ايوا وكاين شنو كاين اخر هنايا؟ كاين هاد القهوه تبارك الله سلام بقداش كبيره. حنا ما كنستعملوش القهوه بزاف، ولكن مهم نشوف على حساب لاطات ديالها، نشوف واش نعطيها لشي حد ولا. حيت مازال عندي القهوه اخرى باقي ما استعملتهاش باش ما يفوتلاش التاريخ. ايوا كاين هنايا الفواكه الجافه. الفواكه الجافة كاين هاد النوع هذا، هادي كاوكاو مالحة. كاينه حتى هادي زوت بينطاس. وكاين هاد العيبات هادو، كاين فيهم الحار تيكون زوين، داك نهار شريتهم من هنا جيت واحد 3 دراهم. هذيك الحاره عرفتي شحال حاره ولا كتحمق. هذه ما عرفتش، ما شربتهاش، ولكن غالبا ما فيهاش الحار. وكاين هاد الحليب، انا هاد الحليب اللي كنت كنستناه يوصل لي، هذا كيتقى الثمن ديالو هنايا في المغرب الدوبل. يعني الحليب اللي كنشريو من لا فارماسي الرضع كنشري واحد فيه 400 غرام بستين، مثلا نقولوا 60 درهم، اللي هي 6 اورو. الكرتونه فيها جوج من هاد لي ساشي هادي، وكل ساشيه فيها 400 غرام، فهمتوا يعني الدوبل. وكاين هاد البانطوفات صيفطهم الوالده ديالي هكا ديال الدار، صراحه زوينين كيبريو فيهم، المهم داك الكحل راه تيبري وعجبوني صراحه زوينين. صيفطهم الوالده ديالي، تنقول له شكرا بزاف، غالبا يكون غادي يشوف هذا الفيديو.
تنقولوا شكرا بزاف. يعني ما كناش كنتسناو، انا كنت وصيتو على الحليب، كل فوقاش ما تقضى الحليب الليل كيصيفط ليه. وكاين هاد البانطوفات عاود هادو ديال ما عرفتش، يمكن تيدارو حتى لبرا واقيلا على حساب الفورما ديالهم، ما عرفتش. المهم هكا سخونين، الوالده ديالي حتى هادو. وهادشي اللي كاين. وكاين ايضا هنايا هاد معجون الاسنان. صراحه انا اي معجون اسنان كنستعملو غير واحد الفتره، كان ما عرف مالي واحد الدرجه كتحرق لي. مهم واستعملت سانسوداين، كان جا معايا في ديك الفتره كي بحال جات لي الحساسيه ولا. وهنايا المسكه راه ما تنضغ في المسكه. هنايا هاد نيكرو بالمذاق ديال المينتا اللي كتعجب له مينتا. وهنايا حليب ديال الغبره، هذا باغيه ندير به واحد الشوكولاط نتاع النوتيلا. وعندي هاد حلو سميتها قهوه سريعه الذوبان. وكاين هاد القهوه حبيبات. وهنايا عاود كاين هاد الحلوى هادي تاع كراميل ياك. وكاين هاد بيستاش تيقولوا لها بالريفيه، كاين اللي تيقولوا لها قوي تيضحشن، يعني كاوكاو كتضحك اللي كتضحك حيت عندها الفم مفتوح. انا عجبوني هاد البانطوفات صراحه، عجبوني. المهم رطبين هكا وسخونين. وتنقول له شكرا بزاف بزاف، الله يعطيك الخير. اي كادو كيما كان راه تيجي زوين وتيفرح. وهنايا رجعت للدار باش نوريكم البيت نتاع ليال قبل الاصلاح. شوفوا هنايا فين منين درنا هاد القادوس. واللي بغيت نقول لكم في هذا الشيء كامل كما قلت ديجا في واحد الفيديو، نهار تبغيو تبنيو الدار ولا وقفوا نتوما على الحاجات ديالكم، ما تخليوش الناس اخرين يديروا كما بغاو، حيت غير يرونوا صافي. وهي البيت من بعد ما سالينا، ماشي سالينا مهم هو هنايا هذا ديال الضو باقي ما رجعنا نزيروه. المهم خليت درت هنايا الحوايج ديال ليال هكا بحال الكروسه، بحال ديك المشايه والكرسي ديال الماكله. درت هنايا هاد الناموسيه هادي، ايوا الصربيه. مهم هو هنايا منين درنا الزليج، يعني مشانيش حتى الراس نتاع الناموسيه وجا هكا. المهم راه ما تيبانش حيت حطيت عليه هنايا الماريو هاد الناموسيه وديك الكوافوز على داكشي ما تيبانش. المهم هكا احسن. هو البيت باقي راه باقي، المهم مازال كل مره نبقى نصايب فيه شويه شويه. حيت اصلا دابا البنت ما نقدرش نخليها انا باقي، يلا عندها 9 شهور يعني كتكون معايا في الدار. هي يلا شرينا ليا هاد الاباجور هذا اللي هو صراحه كان همزه. اش غنقول لكم الثمن ديال هذا 25 درهم. حتى داك النهار لقيت راجلي جابوه، ملي قلت له شحال قال لي 25 درهم. صراحه مخير، قلت له نخليه البنت حتى تكبر شويه ونصايبوا لها في البيت ديالها. عجبني. المهم زوين هكا البنيتات الصغار. كما قلت لكم هذا البيت باقي خصها الاصلاح، راه كتقشر ليا هكا بلوميديتي. يمكن مازال نكملها بالزليج حيت هذاك هو الحل، نكمل بالزليج حتى الفوق كما درت البيت ديالي. المهم وديك الساعه المهم ملي تكبر البنت نعس هنايا ونصايب نبقى نصايب ليها شويه شويه. دابا نخلي هذا البيت هكا اللي بغى يجي. المهم الا جا شي حد هكا ينعس هنايا وصافي. حطيت هنا الحوايج ديالها، هنايا واحد التلفازه صغيره ايوا. وهذا الشيء اللي كاين في البيت هنا الكرسي نتاع السياره وهذا داير بحال كلوبو، كنت شريتو شحال هادي قبل كاع ما نتزوج، كنت شريتو. وحطيت هنا الحوايج ديالها وهاد الصربيه هادي. بالنسبه ليلا وجدنا ليه هاد الماريو وهاد الاباجور هذا هاد جوج الحوايج اللي وجدنا يعني الليالي ماشي اخرى مازال غيتبدل ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. كما قلت لكم فيديو بسيط هكا واحد الجوله بسيطه صافي. وحتى فيديو قادم ان شاء الله راه مازال كاين حتى الحمام نوريكم الزليج اللي درت فيه. كنتمنى انه حتى هو يعجبكم، تشوفوا الذوق ديالي. المهم داكشي كان بسيط يعني سامبل، ما فيش شي تخربيقه بزاف. ايوا ما تنساوش دائما كما تنقول اشتركوا في القناه وكنتمنى نلقاكم دائما بألف ألف خير. هي شارلوت كتقول لكم بسلامة حتى فيديو قادم إن شاء الله ونتلاقاو. وأي إصلاحات درتها في هذا البيت إن شاء الله نشاركها معاكم،
حيت بحال هاد التقشر ديال الحيط ما خليت الحل، ما درت من الصباغات وكلشي، جميع انواع الصباغات والو ما لقيتلاش شي حل. مازال ان شاء الله نشوف شنو نديرو، يمكن نكملو، غالبا نكملها بالثلج. ديك الساعه نشاركها معكم. ودمتم في حفظ الله ورعايته، حتى فيديو قادم ان شاء الله، بسلامه.